السلام عليكم، اسمي محمد أمين وأنا طالب طب سنة ثالثة بدرس طب بجامعة الصين الطبية. إذا هي أول مرة بتشوف فيديوهاتي فلا تنسى تشترك بالقناة وتفعل زر التنبيهات مشان يوصلك كل جديد. كل واحد فينا له طريقة معينة بالدراسة، في ناس اللي بتحب تدرس بالسمع، في ناس اللي بتحب تدرس بالنظر إنه حدا يشرح لها أو تشوف فيديو، في ناس بتحب تدرس بطريقة الكتابة. اليوم بالفيديو جايب لكم طريقة كتير سهلة وبتخلي المعلومات تضل بمخك لفترة أطول، وبتضمن لك إنك هذا الشيء صعب جدا إنك تنساه. أنت لما تيجي تقرأ مثلا كتاب ولا سلايد أنت المفروض تدرسه وتحفظه لفترة طويلة، لا تدرسه بس هيك باسفلي. لما تيجي تقرأ القطعة أو السلايد اللي قدامك حاول تصيغه بطريقة سؤال، فكر إنه في سؤال معين وهذا الشيء اللي أنت شايفه قدامك هو الإجابة. بهالحالة مخك حيحاول يستحوذ على المعلومات بطريقة أكبر، لأنه حيحس إنه هذا الشيء ممكن يجيني بسؤال، حيحاول إنه ما ينسى المعلومات هاي لفترة أطول وحيخزنها بذاكرة بعيدة المدى، إنك أنت صعب أكثر إنك تنساها. بس بالحالتين حتضلك تنساها لو أنت ما راجعت الشيء هذا. وهذا الشيء بيجيبنا للنقطة الثانية. النقطة الثانية إنك تكتب السؤال اللي انت فكرت فيه على ورقة وترقم الأسئلة واحد واحد، بس لا تكتب الإجابة للمرة الأولى، لا تكتب الإجابة، اكتب بس الأسئلة. وبعدين اقرأ الصفحة اللي بعدها والصفحة اللي بعدها، وكل ما تشوف فقرة مثلا انت المفروض انك تحفظها او هيك شيء مهم بالنسبة لك، صيغه بطريقة سؤال واكتب السؤال وحاول انك تحفظ الإجابة لهديك الفترة. بس تخلص دراسة السلايد اللي عندك او الشابتر الموجود معك بالكتاب، روح على الورقة اللي انت كتبت فيها الأسئلة، وبعدين ابدأ حاول انك تسترجع الإجابات لكل سؤال من الأسئلة اللي انت كتبتها. حاول انك بس تسترجع الإجابات بدون ما تطلع على كتابك ولا تطلع على السلايد. بهالطريقة انت عم ترجع المعلومات اللي مخك كان حفظها. اكيد حتكون ناسي كتير من المعلومات، وانت بهالوقت حترجع للكتاب وتطلع الإجابات. لما تطلع الإجابات حاول تختصرها وتكتبها بطرف معين جنب السؤال وتخليهم جنب بعض. راجع الأسئلة هاي لمرة أو مرتين وبعدين اتركها لفترة معينة. وهون نوصل للنقطة الثالثة. النقطة الثالثة إنك تراجع المعلومات هاي. أنت حتجيب الورقة هاي، حتخبي المكان المكتوب فيه الإجابات وحتركز على المكان اللي فيه الأسئلة، حترجع تقرأ الأسئلة وتحاول تسترجع الإجابات. حتلاقي نفسك عم تسترجع الإجابات بطريقة أحسن من أول مرة حاولت فيها. لو لقيت حالك ناسي بعض المعلومات ارجع اطلع على الإجابة وراجعها، عيد الموضوع مرة ومرتين وثلاثة. الموضوع مبين سهل. بعدين أنت حتفكر فيها، أنا فلنفرض عندي مادة فيها 20 شابتر ولا 30 شابتر، كيف حقدر اراجع كل الكميه هاي مثلا كل يوم ولا كل يومين؟ انت بس راجعت الكم سؤال هدول لاول مرتين ثلاثه وخلص سبته بمخك، ما حتحتاج تراجعهم لاكثر من مره، حيكونوا موجودين بمخك. ممكن مثلا كل اسبوعين او كل 3 اسابيع تمر عليهم مره او مرتين، هيك انت حيكون عندك مخزون من المعلومات. انت لما تيجي لفتره الامتحانات ما حتضطر انك ترجع تفتح الشابتر وتقرا كل شيء من جديد، او مثلا تروح للنوتس اللي انت كاتبه وتقراه مره ثانيه وتحس حالك انه عم تشوف الشيء هذا لاول مره. حتقرا الكم سؤال هدول، حتسترجع منهم كميه كبيره، والشيء اللي انت ما حتلاقي نفسك متذكره حتقراه وحترجع تتذكره. بدل ما تستعمل الورق ومثلا الورق يضيع منك وهيك، فيك تستعمل برنامج اكسل او موقع جوجل شيتس. وهلا راح ورجيكم مثال كيف انا نظمت الاسئله والاجابات هي على برنامج جوجل شيتس. صراحه كتير اسهل من انك تستعمل الورق والدفاتر وانه ممكن يضيعوا هيك. عندي هاي اول شيء خانه الاسئله، وبعدين هون عندي هون الخانه تبع الاجابات، وهون المرات اللي انا راجعت فيها. الحلو بالبرنامج انه المكان اللي فيه الاجوبه مشان ما تشوف لما تيجي تراجع، فيك تحدد عليه وتروح تلونه بالابيض، فانت هيك تكون تخبت الاجابات عندك، فانت عندك بس الاسئله وما حتشوف الاجابات. طيب انت بتيجي مثلا بدك تراجع الاسئله اللي انت كتبتها، عندك السؤال الاول لما تيجي تقول اجابته مثلا بتروح بتحط تاريخ اليوم اللي انت فيه، وبتبدا مثلا عندك اول سؤال جبت اجابته صح بتحط اخضر، مثلا جبت اجابته يعني بالنص حط برتقالي، ما عرفت الاجابه بالمره حط احمر. وبعدين هيك انت بتتكرر، بتشوف مثلا انا اول مره راجعت فيه الاجابات في بس 2 أو 3 بس كانوا صحيحين، الباقي اغلبه كان غلط. بعد يومين 3 انا رجعت راجعت المعلومات هاي، المربعات الخضراء موجود اكثر. نيجي على اخر يوم راجعت فيه العدد بيتزايد، وهيك معنى انه المعلومه عم تثبت بمخك احسن واحسن. وهلا يعني ممكن انت لو راجعتها كمان مره انه تلاقي كل شيء اخضر وخلص، انت هيك بتكون تاكدت انه المعلومه هاي حتثبت بذهنك لفتره طويله ما دامك انت عم تراجعها كل فتره وفتره. صراحه انا بنصح انك تستعمل برنامج احسن بكتير من انك تستعمل ورق ولا دفاتر وهيك. يعني الطريقه اسهل، فيك تزود خانه تنقص خانه. يعني هلا خلصت الشابتر هاي تنزل تحت تبدا شابتر جديد، تخلي فايل معين لكل ماده. والبرنامج مجاني موجود بكل اجهزه، تليفونك كمبيوترك على ايباد كله موجود. طبعا انا مو اول شخص بيستعمل الطريقه هاي، الطريقه معروفه وعليها تجارب وعليها بحوث واثبتت فعاليتها. يعني حتى في كتاب بيتكلم عن هاي الطريقه اسمه ميك ات ستيك، طريقه اسمها اكتيف ريكول وسبيسد ريبيتيشن. وكمان انا صراحه شفت فيديو عنها بالانترنت لشاب عمل عنها فيديو طويل انه كل الادله اللي بتثبت صحتها. هحط لكم اللينك تحت بالدسكربشن شوفوه. وهيك بنكون وصلنا لنهايه الفيديو، ان شاء الله يكون عجبكم، ان شاء الله تكونوا استفدتوا من الطريقه. انشروا الفيديو بين اصحابكم مشان الكل يستفيد، وبستوري الانستغرام دائما بنشر يومياتي بالصين وهيك، فلا تنسوا تضيفوا الحساب، اشتركوا بالقناه وتفعلوا زر التنبيهات، ونشوفكم ان شاء الله بالفيديو الجاي. مع السلامه.